ها ايش بك سيدي؟ قوم. وين؟ قوم ولك. ولك لو خرز. لك بابا انت اسير. اسير ما شنو سيد؟ اسير حرب. اسف ما سامع بهيك اسير، انا سامع باسير تفاح، اسير برتقال، وانا اول مرة اسمع هيك. لك والله سيدي ما مسوي شيء. بريء بريء بريء. بريء شنو؟ شيء. بريء مو؟ كلكم تقولون ليش تطبون للسجن؟ شوف المذيع شيرد من عندك خلاه من السجن بسرعة. يلا عفوا عفوا ابني، تعال يمي، تعال. سلم على اهلك. هذا تلفزيون؟ لا اذاعة، بس سلم على اهلك. يعني اذا احكي كلهم تسمعني؟ سمعوك. كلها تسمعني كلها؟ والله. سلم على اهلك بسرعة، يلا عابت لك وعابت اهلك، لا فرقه قدام اهلك هذا كله، يلا. يلا يلا عفوا. يا ما في السجن مظاليم. والله انا حاب اسلم على امي، بس الصراحة امي شات بيت جديد وما ندل عنوانها، بس يلا انا اسلم على ولد منطقتي. يلا. والله انا حاب اسلم على ميثم ابن السحاره. حلو. ومناف ابن الكردية، وجبار ابن الحوله، وسعودي ابو التتن، وفلاح خباله. لك صدق نبيل لا تنسى الحمامات بدون اكل، ودير بالك على الدراجة خيك، وتروح على حمادة القذر، مفهوم؟ تروح لين اطلب نص باقي الجقاير سومر ابو التشيس، ودير بالك عليه وتضم ويالي من اجي، مفهوم؟ واحب اقول شيء اخير، لا تنسون شباب بنات، احب اضيف شيء اخير. بس شغله بس شغله شغله واحدة، بس حكاية واحدة، اخر دقيقة لك، اخر حكاية. شباب السيدات السادتي، فاصل ونواصل، الى اللقاء. جيب جيب جو جو.